الرابع هو الجلبر ايه. الله اكبر، ودي عروس ولا دينيه؟ هو نوع من انواع تعابين البحر اللي بتعيش على اعماق بتتراوح من 500 ل 3000 متر، ويعتبر من اكتر الكائنات المخيفه في المحيط. بسم الله ما شاء الله، يعني عنده بق كبير ودايما بيكون مش مقفول كويس. اقفل بقك اقفل. وفي بعض الحالات كمان بيبقى اكبر بكتير من جسمه ويقدر يفترس فريسه اكبر من حجمه. وللاسف الكائن ده ما عندوش مثانه، مش عارف للاسف ليه، يعني ده يزعلنا في ايه؟ اصل انت غريب قوي، عمال تقول السمك قالك السمك عادلك. بس هو بيعوض ده بحاجه اسمها الكليه الكبيبيه، واللي بتخزن جواها ماده جيلاتينيه بتبقى بديله للمثانه وبتتحكم في حركتها في المحيط.